نشكر العليا لكم أسماء كل الشعراء الذين زحفوا إلينا محبين شاهدين بأشعارهم من محافظة أسوان إلى الإسكندرية والشمال والقناة والسويس أيضا من كل محافظات مصر أتوا إلينا ومن الدول العربية أيضا نشكر شعراء السعودية الذين شرفونا في هذه الليلة ونستمع إليهم في المشاهد إلى تعالى. اكتب حروفك فوق الماء واشطفك ما عاد يغني بياض السفر والورق وابحث عن الحب في حلم تداعبه واعبر بحزنك من بوابة القلق مع الشاعر الكبير الدكتور احمد جهاد فليتفضل. اخوانا المصورين احنا مش شايفين يعني لازم يختاروا زاويه ثانيه. اه بس شو استاذ محمد لو انت كده مثلا اذنك يعني بعد اذنك شويه ولحظه تكافئ عليك يا اما الشاويه الحسن يقتلع القلوب بقسوته الحسن يقتلع القلوب بقسوته واليأس يبرد دون حد ظلة والبيت يهوي بالصواعق بيننا ما شئت دونك في الحياة مظلة أهوي إليك وإن بحلم كاذب هلا تعدى ببسمة من ظلة أبت ابتسامات ثقار لا تفي فالحزن أوفى أن يجانب من كان مالك قلبه من لحظه سيف الهيام أضله وأذله فانزع هواك عن الفؤاد حبيبه فإذا عجزت فداوه أو عدله لقلب يستغيث لظلمه يبكي ويبعث في الخضائق عدله كالشمس يضحك واللهيب بجوفها أسمعت في دنيا الأحبة عدله أوفى العطاء لمن أحب مقدما لكنه لم يلق منه أقله يا ويح من كذب الفؤاد وقد وعى من بالنوازل ضمه وأقله من أغمد القلب المسالم سيفه بالله سله بأي حق سله في كل جفن قد أحد لحاظه وبكل لحظ حد قصد النصلة والله يأفى كل غطل حكمه من ذا بلحظ للعيون أحلة يا ويح مقتول وقاتله الذي من في الجفون أقامه وأحلة يسعى بلا عقل إليك مسلما فانزع عقالك عن يدي أو حلة لا تحسبن مضاء سيفك باقيا لا تعجلن فكل يوم جولة أغواه مني ذا الخضوع إلى مدى يا أيها القلب الممزق كله إن الخضوع لأجل حب عزة والعيش في كنف الخضوع مذلة ما عاد في قوس التعلل منزع
كم قلت مهلا ليته ولعله وبقدس أقداس الجمال وضعفه بحماه يخلع كل حسن نعلة متوطئا من حسنه أنا بدا وموليا قلبي إليه قبلة فيجيء صوت فعاله متعجبا لا تجعلن من الورود أهلة كان قال يزعم حبه بمقاله لكنه ما صان يوما قوله كالشمس تنزع ظلها بمغيبها شيئا فشيئا لا تبيح أدلة لو كان مثلي ما استطاع تنائيا ما كان عونا للخصام وذلة والقلب يأبى أن يصدق ما بدا أن يصدق ما بدا والصب يفقد بعد حب عقله آه لقلب لم يزل بدموعه ووفائه للحب يحفظ نخله إن تدعه لبى قبيل دعائه وأتاك يصبح للإجابة ظلة أسئمت فرد قصائدي وأنينها وأنا الذي ما عشت فيك مولة لم أبق إلا بعض عيش دانيا أهفو له ولكل عين طلة خمسون حسنا بالدموع توشحت لكن أحلامي بقين كطفلة سيظل حبك نابضا في خافضي متواصلا بعد اللقاء وقبله أمللت بوح قصائدي وصهيلها ما كان حبك نزوة لأملنا الحب فينا كالهواء لعيشنا يجتاحنا لم يعط يوما مهلة يدعو الحليم مشتتا في عيشه يبدو عليه الحزن أول وهلة يجتاحنا كالموج دون توقف والقلب يقبل دون حد فعلة سيغيب نبع قصائدي يوما فلا نعجل وليس غيابها عن قلة دعني لأختم قصتي بقصيدة كالخيل تطلق عند موت صفوة